حمص كرم الزيتون 26/2/2012. معنا الناشط ابو معاذ، تفضل يا ابو معاذ. يعني اخي الكريم، انا هالشاب من كثر ما نق علي هو بده ينتخب بس ما له خاطر، بس حابب يسال سؤال انه هذول نازلات بالدستور؟ هذا السؤال بدك تساله؟ هذول نازلات بالدستور؟ بس بدنا نساله سؤال، يعني انه اذا نازلات بالدستور مشان نعرف شلون بدنا نستفتي نحن وشلون بدنا ننتخب وشلون بدنا نعمل، بس مشان يقولوا لنا باي مادة نازلات هذول. انا ماني شايفهم عم نازلات بالدستور، شايفهم عم ينزلوا على روسنا من السما، من السما شايفهم عم ينزلوا، ماني شايف من الدستور. صح ولا مضبوط؟ صح. خبر قل له، قل له ينزل عن الملاحظة. يا حافظ، يا روحك ابو حافظ، يا روحك يا حافظ، يلعن روحك يا عيونك يا حافظ.